جاءتنا الأخبار أن أحد الشباب سلك طريق الاستقامة منجد تكتل وركب سفينة وبدأ يحافظ على الصلاة ويحفظ القرآن بدأ يتذكر أصحابه لا زالوا يغرقون في لجج المعاصي ود لو أنهم ركبوا معه في سفينة التوبة والنجاة وانضموا إلى قوافل العالمين دارهم وليته لم يفعل وهذه نصيحة لكل تائب وجديد في طريق الاستقامة لا تذهب لأصحاب الماضي خذ معك من يعينك على دعوتهم لأن الكثرة تغلب الشجاعة دارهم يريد لهم الهداية فبدأ الهجوم عليهم من كل الجهات أشكر يوم كذا وكذا وعلت الأصوات وانطلقت الضحكات وقام من عندهم بعد أن جددوا جراح وحركوا في القتل والنفس وبدأ الصراع من جديد جاءوه بعد أيام يعرضون عليه السفر إلى مكان قريب بقصد شراء سيارة قالوا له نريد من يذكرنا ويؤمنا في الصلاة ويعلمنا الجمع والقصر فزينت له نفسه وانطلق معه وليته لم يفعل هناك حيث يعصى الله استأجروا شقة مطر وتركوه فيها وذهبوا وهم يخططون كيف يعيدونه إلى شواطئ الضياع مرة ثانية أمضوا ليلتهم في سهرة الليل بين خمر وغناء وهو هناك ينتظرهم اتفقوا مع بغي على أن يدفعوا لها الثمن أضعافا مضاعفة إن هي استطاعت أن توقع صاحبهم الله أكبر يدفعون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله أدخلوها عليه ومعها خمر وشريط غناء حتى تكون الليلة حمراء والخمر مذهبة للعقل والغناء بريد الزنا خلت به وخلا بها وما خلا رجل بامرأة إلا كان الشيطان ثالثهم ولا زالت به حتى سقطوا كأسا من خمر ثم ثانية ثم ثالثة ثم وقع المحظور وانهدم في لحظات بنيان لطالما تعب حتى نام في فراشه عاريا مخمورا والعياذ بالله فلما أصبح الصباح جاء شياطين الإنس يطرقون الباب وضحكاتهم تملأ المكان فتحت الفاجرة لهم الباب فقالوا لها هاتي ما عندك ما الخبر ما البشارة قالت أبشروا فقد فعل كل شيء شرب الخمر وزنا ثم نام وهو عريان في فراشه كبا لهم ولأمثالهم يفرحون ويستبشرون أن عطي الله يفرحون أن صاحبهم زنا بعد أن كان يصلي ويقرأ القرآن دخلوا عليه ضاحكين وهو مغطى في فراشه أيقظوه فلان فلم يجبهم فكرروا النداء فلان فلم يجبهم حركوه قلبوه في فراشه فلم يجبهم اسمع الفاجعة صاحبنا شرب الخمر وزنا ونام ومات من ليلته بفراشه ومات من ليلته بفراشه على أسفله إنا لله وإنا إليه راجعون يا الله
أما كان صاحبهم يصلي ويصوم ጓደኛቸው ይሰግድ ይጾም ቁርአን ይቀራል ነበርም أليس قد جاء معهم يريد لهم الهداية ለነሱ የመጣው መመራትን ፈልጎ አልነበርም فأرادوا له الغواية እነሱ ጥሜትን ፈለጉለት እንጂ لقد دفعوا أموالهم ገንዘባቸውን ጊዜያቸውን ከፍለዋል ليصدوه عن سبيل ከአላህ الله መንገድ ሊከለክሉት فهل سينقذونه ከአላህ ቅጣት ያድኑታልን أي أصحاب هؤلاء ምን አይነት ጓደኞች ናቸው እነዚህ وصدق الله አላህም እውነት ተናገረ حين قال እንዲህ ያለ ጊዜ ويوم يعض الظالم በዳይም على በቁጭት እጆቹን በሚነክስበት ቀን يقول يا አስታውስ ليتني اتخذت ዋ مع ምኞቴ الرسول ከመልእክተኛው ጋር ቀጥተኛውን መንገድ ጋር ኖሮ ዋ ጥፋቴ ليتني ምን አለ እገሌን ወዳጄ አድርጌ ባላስኩ ኖሮ لقد أضلني عن الذكر ማስታወስን ከመጣልኝ በኋላ ከማስታወስ አሳሳተኝ وكان الشيطان للإنسان خذولا ሸይጣን ለሰው ልጅ አዋራጅ ነው فلا تصحب የጥሜት ወንድምን አትጎዳኝ وإياك وإياك አደራህን እንዳትቀርባቸው فكم ስንት ጠማማ ታዛዥ ሲጎዳኘው أردى مطيعا حين أعطاه አሽቆልቁለውታልና